للمرة الثانية ترفض أوكرانيا إنذارا روسيا بشأن تسليم مدينة ماريوبول جنوبي البلاد، فيما تبدو القوات الروسية مصممة على السيطرة عليها، ما يضع المدينة أمام سيناريو أكثر قتامة من الذي تعيشه حاليا من حصار وقصف بلا هوادة. بعد أيام قليلة من بدء الهجوم الروسي برزت ماريوبول كواحدة من أخطر مناطق النزاع، وتكشفت فيها أزمة إنسانية حادة تهدد نحو 400 ألف مدني عالقين داخلها، رغم نجاح جهود الإجلاء في إخراج بضعة آلاف منهم عبر ممرات آمنة تعرضت في الغالب لقصف أثناء خروج المدنيين. الإصرار الروسي على دخول ماريوبول له حساباته الاستراتيجية والعسكرية بالنسبة لموسكو، فالاستيلاء عليها يعني ربط شبه جزيرة القرم بمناطق الانفصاليين في إقليم دونباس عبر ممر بري ومنه إلى داخل الأراضي الروسية، كما سيمكن القوات الروسية من التوجه غربا نحو مدينة أوديسا لإتمام عزل أوكرانيا عن سواحلها على البحر الأسود، كما فعلت قبل أيام في الساحل الشمالي لبحر أزوف. وفي حال سقوط ماريوبول وأوديسا بيد القوات الروسية، فستنتهي موسكو عمليا من الجبهة الجنوبية وتوجه قواتها للضغط شمالا باتجاه عدة مدن بينها كييف، حيث يحتدم القتال في الضواحي الشمالية والشمالية الغربية للمدينة في بلدات مثل هوستوميل وبوتشا وإيربن. وفي ضاحية ماكاريف على بعد نحو 60 كيلومترا تقول القوات الأوكرانية إنها طردت القوات الروسية منها ومنعتها من محاصرة كييف من الجهة الشمالية الغربية. نادر علوش، TRT عربي.